تعالوا اشوفكم من اللي صار موجود بمول المنصور. اول ما تصعدون الطابق الالعاب الاخير راح تلقون القرية على اليمين. القرية عبارة عن اكثر من 50 booth و brand عراقي بمكان واحد، والقرية بيها كل شيء للشباب وللبنات وحتى الاطفال، اغلبها انصنع بايدي عراقية وراح تلقون خصومات هواي. هاي المن هاي الاشياء والشموع الحلوة راح تلقوها يم فيونكا. وجماعة الانمي هذا المكان راح تضيعون بيه، واحلى هدية صورة للقزحية راح تلقوها بالقرية. وركن خاص راح تلقون بيه كل الكتب والعاب ال board game، وحتى الملابس والدشاديش البغداديه موجودة، وراح تلقون بوثات خاصة بالهدايا بطريقة كلش غريبة وحلوه. ورازونه خاص بالدعافيز العراقية التراثية. طبعا الشباب هنا كلهم اختاروا سيارة، بس عمر طيارة. وراح تلقون booth خاص بالصابون الطبيعي 100%، واكيد النمنميات موجودة في كل مكان. والتقوى handmade معمل نشأ بالديوانيه وحاليا صار ببغداد مول المنصور، وهنا راح تقدر تختار لون كفرك كل الدعافيس اللي عليه. وبوثات خاصة بالنظارات بالقرية راح تلقوها. أنا كل ما أشوفك أنوي أضعف، بس تنوي. وال brand الخاص بالكابتن محمد قاسم راح تلقوه موجود. القرية انفتحت اليوم ومتأكد راح تجون لهذا المكان وكلش راح تحبوه. القرية صاير مكانها بمول المنصور، طابق المطاعم والألعاب الأخير.